لاحظوا متسبين، نعطيكم الصوره الافريقيه. لاحظوا مفارقه جنوب الصحراء، افارقه جنوب الصحراء هما كيغادروا عبر مدينه الفنيدق اتجاه مدينه سبته. الالاف ديال المواطنين متسبين، الالاف ديال المواطنين، وحنا معكم في هذا البث المباشر. هي مازال مستمره موجه بشريه بكل المقاييس، فئات عمريه مختلفه، فئات عمريه مختلفه اتجاه المعبر الحدودي باب سبته بعد الاغلاق المدينه والازمه الخانقه اللي كتعرفها المنطقه، واحتجاجات العارمه اللي عرفتها ساكنه المدينه الفنيدق اللي طلبت بديل اقتصادي بعد اغلاق المعبر الحدودي. اذا لاحظوا السيده الرضيعه على الدار ديالها كتغادر، يا اسفاه، للاسف متتبعين، هادشي تيأسف متتبعين. اكثر من 22,000 متابع الان، اكثر من 22,000 متابع. كل المناطق تطوى المرتي، المضيق، الفنيدق، اصلا، ودلو، امسا، بنيونش، قصر صغير، طنجه، الكل تيحط الرحال للمغادره من الفنيدق اتجاه معبر حدودي باب سبته. لاحظوا الاجواء متتبعين، الكل يغادر. سلامتك يا الله، سلامتك يا الله. دعوات ديالكم متتبعين، الدعوات ديالكم متتبعين، الله يوصلوا. ما بغيناش ضحايا، ما بغيناش جثث، ما بغيناش ضحايا متتبعين، ما بغيناش ضحايا، لان الكل يتذكر، الكل يتذكر. شوف هذا جلدي طلع صاحبي هذا. لاحظوا متتبعين، لاحظوا الاستعدادات، معدات هكا، استعدادات ومعدات ديال الشاطئ للمغادره. لاحظوا شاب بطرق متطوره لوجستيكيه تيساعد. طبعا الدعوات ديالكم الله يسر على خير، مزيد من الحيطه والحذر. الكل يراقب، الكل ينتظر. الاف موجه بشريه مستمره متتبعون هنا بشاطئ الفنيدق، موجه بشريه. لاحظوا متتبعين، موجه بشريه، الالاف. لاحظوا موجه بشريه. طبعا كاين شخص من ذوي الاحتياجات الخاصه الان، شخص اخر كيستعد بمعدات لوجستيكيه للسباحه للدخول عبر مدينه سبته المحتله من الفنيدق. لاحظوا شنو اللي واقع متتبعين، موجه بشريه بكل المقاييس، موجه بشريه. شخص من ذوي الاحتياجات الخاصه، يراقب الوضع بامكانياته البسيطه. يا سلام، طلبوا الله شي واحد يعاونوا، تو يتحقق له الحلم ديالو اذا كان باقي غادر. اعتقد باغي غادر هذا المواطن. لاحظوا عندنا شاب اخر، بمعدات، رفقه شخص اخر بمعدات لوجستيكيه، بمعدات لوجستيكيه، رفقه شخص اخر. طريق السلامه والدعوات ديالكم متسبين. اكثر من 24,000 متابع الان، اكثر من 24. عندنا رضيع للاسف. لاحظوا رضيع حادث الولاده، للاسف. لاحظوا رضيع حذاري من التدافع. لاحظوا الافارقه في هذه اللحظات، لاحظوا الافارقه في هذه اللحظات. شوف هذا، شوف جلدي لاحظوا الافارقه متتبعين. لاحظوا ما ماضوا. لاحظوا الافارقه في هذه اللحظات. الكل يغادر متتبعين، الكل يغادر، المغاربه والافارقه. لاحظوا متتبعين، الكل يغادر لاحظوا الرضيع متتبعين، طفل رضيع. لاحظوا الرضيع، لا حول ولا قوة إلا بالله. أنعطيكم صور غنية عن كل تعليق. لاحظوا الأجواء، لاحظوا الأجواء الأفارقة متشبعين. لاحظوا الأجواء، المغاربة والأفارقة وأطفال صغار. لاحظوا صور غنية عن كل تعليق. أكثر من 24,000 متابع معنا. لاحظوا الشباب، لاحظوا الجوج اللي دخلوا بالسباحة. اعتقد هذا الشخص عيا، اعتقد تيطالب الناشده.
شاب كيطالب النجدة متتبعين. نتمنوا الشباب اللي كتقن السباحه انها تدخل تساعد هذا الشاب. ما بغيناش ضحايا، ما بغيناش جثث متتبعين في هذا البث المباشر. لاحظوا الاجواء، لاحظوا المغاربه والافارقه، لاحظوا الاجواء، لاحظوا الاطفال الصغار الافارقه، لاحظوا الاجواء. الكل باغي يدخل بالسباحه عبر شاطئ الفنيدق اتجاه مدينه سبته. الموجه مازال مستمره، موجه بشريه. لاحظوا 8 و11 دقيقه وحداد كبير. الالاف ديال المواطنين على مسانبات الطريق من مدخل مدينه الفنيدق في اتجاه المعبر الحدودي. هذو نساء ورجال اللي كانوا تيشتغلوا في المعبر الحدودي، في نساء ورجال تريب المعيشي، كانوا تيطلبوا الطرف ديال الخبز لا قل لا ولا اكثر. لاحظوا الاكسداد على جنبات الطريق، الاف ديال النساء والرجال على جنبات الطريق متتابعين، وشباب طبعا تيوثقوا الحدث عبر مواقع التواصل الاجتماعي. اذا من الفنيدق متتبعين كنشوف تابعنا معكم في هذا البث المباشر. لاحظوا شنو واقع النايضه ديال بصح. الاف ديال المواطنين على جنبات الطريق تينتظروا المغادره. آلاف ديال المواطنين نساء ورجال أطفال رضاع، طبعا عدد كبير ديال المواطنين. لاحظوا اشنو واقع هنا في مدينة الفنيدق لأول مرة في زمان الفنيدق متتبعين، لأول مرة في زمان الفنيدق، لأول مرة متتبعين. كنشوفوا هاد الآلاف ديال المواطنين، آلاف ديال المواطنين متتبعين هنا بمدينة الفنيدق. الآلاف. لاحظوا الأجواء. مواطنين على جنبات الطريق، متتبعين أكثر من كيلومتر ونصف، حوالي كيلومترين من الطريق. هنا المواطنين على جنبات الطريق، وموجة بشرية مستمرة. الآلاف ديال المواطنين. ماذا يقع في الفنيدق؟ ماذا يقع بتراب عمالة المضيق الفنيدق يا ترى؟ نساء ورجال فئات عمرية مختلفة كتغادر على جنبات الطريق وعلى جنبات الشاطئ البحر. نساء ورجال، طبعا الناس اللي سمحت ربما وأقولها بكل مسؤولية، مدينة الفنيدق الآن ستتحول لمدينة الأشباح. مدينة الفنيدق الآن ستتحول لمدينة الأشباح. الكل يغادر. الآلاف ديال المواطنين الآن تغادر مدينة الفنيدق. آلاف ديال المواطنين كتغادر مدينة الفنيدق متتبعين. ماذا يقع امامكم؟ مدينه سبته. لاحظوا على جنبات في المرتفع الهضبه، هذيك مدينه سبته المحتله. على جنبات الطريق الاف المواطنين كينتظروا، الاف المواطنين تينتظروا المغادره. يا سلام على السباحه، يا سلام على الالاف ديال المواطنين الان على جنبات الطريق. لاحظوا متتبعين شنو اللي واقع الان. الاف، موجه بشريه مستمره. الجري، اعداد ديال الشباب مازال تيجريو. الكل يتسابق من اجل الدخول لمدينه سبته المحتله بعد اغلاق مدينه سبته واغلاق المحلات التجاريه طبعا المهنيه اللي كانوا كيشتغلوا فيها مجموعه ديال الاسر، النساء والرجال متتبعين على جنبات الطريق. الكل يتذكر نساء التهريب المعيشي والرجال اللي كانوا كيشبروا الصف